إذا مساء النور، مساء الخير، مساء المسرة والسرور، مساء كل ما هو جميل أحبتي، أصدقائي، صديقاتي، أصدقاء راديو عبير ومستمعي راديو عبير في كل مكان. مرحبا بكم في ثلاثاء، مساء الثلاثاء طبعا، مع لقاء العبير. لقاء العبير عبر المباشر. هذا المساء سيكون ضيفنا من بلد الحبيب تونس. لقاء العبير هذا المساء سيكون ضيفي أخي وصديقي الشاعر التونسي الأسعد جميعي. طبعا ألف شكر على قبول الدعوة طبعا، والتواضع حقيقة كبير جدا من أستاذي وقبول هذه الاستضافة لكم أحبتي مستمعي راديو عبير. إذا ننطلق على باركة الله مباشرة الآن. يلا راديو عبير. استضافة لأهل القلم والثقافة. إذا مساء النور أستاذ، أهلا وسهلا ومرحبا بك. شوف في الواقع أنا اللي ممتن لك جدا على هذه الاستضافة، وإن شاء الله نكون معناها خفيف ظل، وإن شاء الله كل مستمعي ومتابعي معناها راديو عبير يستفادوا ومعناها وتكون هالتجربة جديدة بالنسبة لهم، فعلا تجربة جديدة معناها لما أنا يتابعوها من قبل. أكيد إن شاء الله سنقضي أمسية جميلة جدا مع شاعرنا وأستاذنا الأسعد. طبعا يعني ربما السؤال الأول يعني والكل يريد أن يعرف من هو الأستاذ الأسعد الإنسان. الأسعد جماعي مولود في أوت 63 بتونس العاصمة، أسيل ريف مرناق، معناها متزوج ولي 3 أبناء، معناها بنتين وولد. الله يبارك. عايشك. حاصل على الإجازة العليا في الشريعة من جامعة قرويين بفاس المغرب سنة 89، وعلى الأستاذية في الحقوق من كلية الحقوق والعلوم السياسية بتونس سنة 2006. متخرج سنة 91 من المدرسة الوطنية للإدارة، وكذلك سنة 2000 من نفس المدرسة. أشتغل حاليا بالوزارة التي تم إحداثها معناها منذ مدة وجيزة، وزارة الشؤون المحلية والبيئة. نعم. هذا هو مختصر معناها لأسعد جميع الإنسان معناها. نعم طبعا، شكرا لك لقبول الدعوة، وشكرا أيضا لأسرتك الكريمة التي سنسترق منها إن شاء الله هذا المساء ربما ساعات زمن أو 45 دقيقة من الزمن. ما فيش إشكال، بالعكس أنا ممتن لك ولكل مستمعين الأخير. العفو أستاذي وأخي وصديقي وابن بلدي أيضا. طبعا رحلة مع الحرف مع الشعر. لو
ربما تحدثنا عن هذه الرحلة، متى بدأت، وهل من إصدارات، هل من نشاط محدد في مجال الأدب والفكر والثقافة؟ انطلقت في كتابة الشعر منذ بداية الثمانينات من القرن المنقضي، القرن العشرين. معناها توا عندي فوق 30 سنة. نعم. نشرت أغلب قصائدي بالجرائد التونسية، بالصحف التونسية، بداية من سنة 86. أول قصيدة نشرت لي لما كنت أنا طالب في المغرب، قصيدة بعنوان الجازية سنة 86 في جريدة الأنوار. بالطبيعة ما بين 86 حتى الآن نشرت في أغلب الصحف التونسية، وخاصة منها الصباح، صدى المأشوف عليها في الواقع لم تعد تصدر. نعم. الأنوار التونسية، الحرية، وصباح الخير والأيام. ومنذ معناها مدة أصبحت معناها أصبحت أنشر ببعض الصحف معناها العربية، وخاصة في العراق، مثل جريدتي معناها مثل جريدة تآخي. نعم. شاركت في عديد المهرجانات الشبابية. بدأت في المشاركة من عام 91 وانتهت مشاركاتي. معناها آخر مهرجان أحضرته كان في سيدي بوزيد، مهرجان مرآة الوسط سنة 97. في الواقع من الوقت هذاك ما عودتش شاركت معناها في أهم المهرجانات اللي شاركت فيها في الشبابية. المهرجان الوطني للأدباء الناشئين بحي الزهور في دورته الرابعة جويلية 91. ملتقى الأدباء الشبان بقصور الساف في دورته الأولى أوت 93. هذا زاد لم يعد معناها موجود. هذوم معناها المهرجانين لم يعد لهم وجود. أيام الإبداع الأدبي بزغوان في ديسمبر 93. المهرجان الوطني الثامن للأدباء الهواة بقليبية أوت 94. هذا مازال معناها موجود. الملتقى الأول مهرجان مجلة مرآة الوسط الأدبي بسيدي بوزيد، وكان ذلك معناها آخر ما شاركت في مارس 97. المهرجان مرآة الوسط ما زال موجود إلى الآن. حصلت على عدد جوائز خلال المهرجانات الأدبية بتونس، ومن أهمها الجائزة التقديرية الأولى في الشعر من المهرجان الوطني للأدباء الناشئين بحي الزهور في دورته الرابعة عن قصيدة كشمات 6 جويلية 91. نعم. الجائزة الثالثة في الشعر من أيام الإبداع الأدبي زغوان في 26 ديسمبر 93. الجائزة الثانية، هذه أهم جائزة في رأيي، الجائزة الثانية في الشعر من المهرجان الوطني الثامن للأدباء الهواة بقليبية في 6 أوت 94 عن قصيدة دستور شاعر. تم تصنيفي ضمن أهم شعراء التسعينات بتونس، وذلك خلال الدورة الخامسة لملتقى الشعر الحديث ببنزرت في جمعة 2000. وقد أشار إلى ذلك الصحفي محمد برجد ربي يشفيه في مقالته المنشورة بصحيفة الصباح التونسية بتاريخ 22 جوان 2000، علما وأني لم أحضر معناه فعاليات ذاك الملتقى. صدر لي ديوان شعر في شهر نوفمبر 2012 عن مطبعة التصوير الفني بصفاقس على نفقتي الخاصة بالطبيعة بعنوان دارية العطاشة. كان من المؤمل أن يصدر سنة 2000، ولكن لظروف لا فائدة في ذكرى لم يرى النور إلا في سنة 2012. معناها الديوان يحتوي على 33 قصيدة، وقدم له معناها الدكتور الأزهر المفتي. هذه أهم معناها أنشطتي الأدبية. بقينا معناها كيف معناها اكتشفت معناها الشعر الداخلي. في الواقع ربما في سؤال آخر سنتحدث عن الشعر. نعم. الشعر في المطلق، ولكن بالنسبة لي اكتشفت الشعر الداخلي في بداية مرحلة التعليم الثانوي. نعم. أحسست أن لدي موهبة في بداية سن المراهقة. نعم. كانت معناها في البداية إرهاصات. كل الظروف في الواقع كانت ملائمة لأن أكون شاعرا. طفولتي وشبابي وسط الطبيعة، معناها قرية ماركية التي معناها شهدت صباي وشبابي بين الجبال والحقول والغابات والطيور التي غرست في معناها بذور الشد والهديف. تعرفي مبكرا عن طريق والدي رحمه الله على المتنبي الذي أعتبره زعيمنا الأبدي في دولة الشعر، والضلعين
الآخرين المثلث الرهيب، أعتبره الرهيب. نعم طبعا. لشاعر العهد العباسي اللي معناه الحضاري لا السياسي. نعم. أبو نواس والمعارض. نعم. اكتوائي بنار حب أول فاشل معناها فيما أغلب كنت في عباد الله. إدماني على القراءة. في البداية انطلقت معناها بكتابة القصيدة العمودية، ولم أكن بأرضى عن ذلك. أحسست أني أنظم أكثر من كتابة الشعر. نعم. قمت بعدها برحلة عميقة إلى داخلي، حيث اقتنعت تماما أن القصيدة إن لم تنبع من الذات فهي هراء. معناها كيف كنت حاب أجيبك كيف معناها أكتب. نعم طبعا. الناقد التونسي الكبير محمد لطفي اليوسفي نعم معناها حاول القبض على لحظة معناها الكتابة، على لحظة تشكل القصيدة. نعم. كيف تولد القصيدة، معتمدا على نماذج من شعر الشابي والسياب ودونيس ودرويش، حيث هول المخاض يعني ثم كأنها عملية خلق. نعم بالضبط. وآلامه التي تهز الكيان معناها وكأنها لحظة خلق. نعم. بالنسبة لي لا أكتب الشعر إلا بعد أن تولد القصيدة بألم داخلي لذيذ، كما لذة بالطبيعة. طبعا. عذاب عذب فيه مكابدة وفرحة السير على حبل سحري فوق النيران، تبدأ بحدث أو فكرة أو هزة نفسية انطلاقا مما حدث أو يحدث، وفي ضوء مكتسبات الطبيعة الثقافية. طبعا. وتكتمل القصيدة على مراحل غير محددة في الزمن، لذلك فأنا من المقلين إنتاجا، من المقلين جدا إنتاجا. نعم. وبالنسبة لي غبتت معناها وفرحة تشكل القصيدة أعمق بكثير وأكبر من الفرح بإتمامها. المشي في درب القصيدة بالنسبة لي أروع من الوصول، هذيك اللذة الكبرى. وعندما أحس باكتمال القصيدة بالطبيعة بعد أجلس لأكتبها على الورق، مع القيام بالقيام ببعض الإضافات المستوجبة أو إدخال بعض التعديلات الشكلية. نعم تحسينات. نعم. بالنسبة لي لا يمكن تغيير المضمون والمعاني، لذلك فأنا أحفظ قصائدي عن ظهر قلب وألقيها دون حاجة للورق، خصوصا قصائد التفعيلة والقصائد معناها القصائد العمودية. نعم. في الواقع توا بالنسبة لي أنا معناها في الوقت الحاضر معناها اتخذت معناها قرارا كوني لا أكتب إلا قصيدة التفعيلة، مع إمكانية كتابة معناها القصيدة العمودية، ولكن معناها استثناء بالقاعدة. نعم. أما بالنسبة لقصيدة النثر فقد الحقيقة تلقتها تلاقا معناها بائنة. بثلاث يعني. نعم. أستاذ أسعد، يعني مفهوم الشاعر، من هو الشاعر؟ الحقيقة يعني في كل الحصص السابقة وفي عدة لقاءات كنت كل مرة أسأل هذا السؤال، وكل مرة تأتيني إجابة مختلفة. كيف يرى الشاعر؟ ما هو الشاعر حسب نظرتك أستاذ؟ الشاعر بالنسبة لي هو موهبة معناها هو موهبة من الله سبحانه وتعالى. نعم. لا يجب على الشاعر ولا الإنسان يقول أنا أريد أن أصبح شاعر. نعم. يجب معناها في حياته معناها يكتشف أنه شاعر. نعم صحيح. لا يقول معناها مثلا سأصبح شاعر، سأقرأ، سأدمن على القراءة ثم هذا لا يمكن. هذا ممكن في الرواية، ولكن في الشعر يجب أن تتوفر الموهبة. نعم. ولا على الأقل فهمت يكون معناه الشعر يعترض الموهبة في نصف الطريق، تأتي إليه نصف الطريق وهو يتقدم إلى نصف الطريق. نعم. أما أن يكون عديم الموهبة ويريد أن يصبح شاعر فهذا مستحيل. يمكن أن يصبح ناظما للشعر. نعم. لذلك فأنت ترى معنى أغلب الأكاديميين والذين درسوا الشعر وتخصصوا في النقد وتعرفوا على النظريات الغربية وتعرفوا معناها على تراثنا الشعري وتراثنا النقدي، لنا تراث نقدي. نعم. كل الذين تعرفوا على وليست لهم موهبة
معناها عجزوا عن كتابة معناها شعر من الممكن أن يؤثر الإنسان. نعم. قبل أن نعم قبل أن نذهب لفاصل موسيقي أول، سنسمع أكيد الآن يعني شعرا من أستاذنا لسعد، يعني من اختيارك طبعا. سألقي قصيدة في الواقع هي معناها قصيرة. نعم. وفيها معناها حزن في يعذرني معناها السادة المتابعين. قصيدة بعنوان وصية، كتبت سنة 98، كتبتها في تونس في ظروف معناها صعبة، وفي ظروف كأنها معناها تتوقع ما سيحدث. نعم تفضل. عنوانها وصية. عنوانها كما قلت وصية. نعم. يا رفيقي إذا صدفتك جثتي على الرصيف، أو لمحتني أسقط من شجرة الفوضى ذات خريف، أو عثرت على جمجمتي يلهو بها قط أليف، أحمل بقايا الجرح إلى طفولة الضائع، أحملني إلى مقبرة في الريف. هذه القصيدة. نعم رائعة، يعني ولو قصيرة يعني مؤثرة طبعا ورائعة طبعا. الشاعر لا يستطيع أن حسب رأيي الشاعر لا يستطيع أن يتحكم في طول القصيدة. نعم طبعا هي لا يستطيع، لا يقول معناه سأكتب مثلا 4 مقاطع، ولا إذا كانت عمودية سأكتب 10 أبيات. إذا قال ذلك نحن دخلنا النظم، دخلنا معناها النظم وتحللنا من الشعر. نعم بالضبط، يعني هي يعني الغاء حتى ربما عمق القصيدة في بعض الأحيان ليس في طولها بل في معانيها، بل في ما تحمله من رسالة خاصة ورسائل. يعني الكثير أغلب الشعر هو رسالة في النهاية يبقى. طبعا تحية لأستاذنا لسعد من الشاعر الفلسطيني صديقنا أيضا أسعد القصراوي من فلسطين، كذلك من الشاعرة التونسية سهام محمد عاشقة الحرف، كذلك من خونا رضوان شطي، وكذلك من الأستاذة أمال السعدي. طبعا سنذهب لفاصل. أتمنى أن أتعرف على كل هؤلاء بعمق. أكيد إن شاء الله، أكيد هي الغاية هنا هو العلاقة الإنسانية، ثم أيضا نتعرف على فكريا وثقافيا على كل أصدقائنا وصديقاتنا، والأغلب الحقيقة من أصدقاء راديو عربية تقريبا 90% هم من الكتاب ومن أهل الثقافة، من أهل القلم ومن أهل الفنون، إن كان رسما أو موسيقى أو كل شيء. طبعا سنذهب لفاصل قصير جدا جدا، وكان الأستاذ أسعد يعني تكرم علينا هذا المساء طبعا، فيلا فاصل قصير ونعود. يلا. التونسي الحر الأصيل شمت على كل الإمام، طلع على جناح الرياح سرى على الشمس العرب، طلع على جناح الرياح سرى على الشمس العرب،
يا طلعة في العالشيان للأرض من مجد الفصول للدنيا من سحر الكتاب يا منفرد يا منفصول يا طلعة في العالشيان للأرض من مجد الفصول للدنيا من سحر الكتاب شد الربيع وانتي ربيع شد الزمان وانتي شباب شد الربيع وانتي ربيع شد الزمان وانتي شباب والأصل ثابت في الثراء والفرع عالي في السحر والعز رب القرى وفي المكان الريال أحلى الجود أحلى البلد أحلى الشهامة أحلى الهيكل أحلى الجود أحلى الكرم أحلى الشهامة أحلى الهيكل أرضنا يتنصرها في أرضنا مستقبلا أرضنا يتنصرها في أرضنا مستقبلا في أرضنا يتجربا تحميد أرواحنا بنا التونس الحر الأصيل شامخ على كل الإمام التونس الحر الأصيل شامخ على كل الإمام طلع على جناح الرياح سرى على الشمس العلم طلع على جناح الرياح شمس على الشمس العلم أحلى الجود أحلى الكرم أحلى الشهامة أحلى الهمم راديو أمير. استضافة لأهل القلم والثقافة. إذا نعود للقاء العبير مع ضيفنا هذا المساء مع أستاذنا أيضا لسعد جميعي من بلدي الحبيب تونس. طبعا تحدثنا في البداية عن أستاذنا الإنسان، عن الرحلة الشعرية، عن الكثير، واستمعنا لكلمات جميلة ورائعة جدا أيضا. يعني هناك منذ يعني أيام تقريبا قرأت لك يعني مقال وتدوينة جميلة جدا يعني على الفيسبوك، وكنت كتبت يعني أن ما حققته في سنتين من الفيسبوك ربما لم تحققه طيلة سنوات طويلة على أرض الواقع. يعني لو تحكي لنا التجربة طبعا، وهنا أقصد المجال الأدبي طبعا. هذه حقيقة أعتز بها جدا، الحقيقة أعتز بها جدا. منذ سنتين أو أكثر بقليل خرجت في فيسبوك. كنت نكر، كنت معناها نسيا منسيا تقريبا لعدة أسباب. أولا معناها الوضع الثقافي في تونس ربما أنت أدرى به، معناها مبني معناها جانب كبير منه على التملق وعلى معناها المحسوبية نعم. وحتى معناها من كان موهوبا ودخل في ذلك معناها المستنقع حتى موهبته وئدت، سبحان الله. نعم صحيح. حتى من كان موؤودا توئد موهبته. من نأى بنفسه وهم قلة، من نأى بنفسه عن ذلك الوضع هم معناها على الأقل حافظوا معناها على مستوى معين في الكتابة. هذا رأيي. بالطبيعة
هناك عدة معناها ظروف هي اللي جعلت مني معناها شاعرا معناها غير معروف. أول شيء معناها العمل الإداري. نعم. كما تعرف العمل الإداري معناها قاتل. طبعا قاتل، فهمت، عمل روتيني، حتى لغته معناها، حتى اللغة الإدارية التي نستعملها معناها تقتل فيك معناها اللغة معناها الثرية واللغة العميقة والحضور أيضا. نعم. اي ولولا معناها الادمان على القراءه لفقد الانسان لغته. نعم. لان اللغه تفقد اللغه طبعا تفقد بقله الاستعمال تفقد. طبعا في قصيده من القصائد ولو مانيش ما نستحضرهاش كلها معناها اعبر عن هذه معناها عن هذا الاستلاب الذي معناها يصيب الانسان من جراء العمل الاداري. قصيده بعنوانها ليس لي سديد النظر. نعم. سألقي البعض منها. نعم. تقول في البداية فقط: دثريني يا فاطمة بالزهور البرية وبآخر ما تبقى من كلأ الروح، ضمخيني بعطر اللغة المنسية، قتلتني الإدارة عن جدارة، والجدير بالحزن أن غبار الملفات قد جفف يا نبيع الشعر فيا، والجدير بالحزن أن ربطة العنق الإدارية قد صارت مشنقة الأبدية. هذه حبيت نقول معناها، حبيت نقول الإدارة. نعم. وهي معناها ساهمت كذلك الوضع، فهمتني ولا؟ معبرة جدا. نعم. وربما لأني كذلك زاد من المقلين. الحقيقة أنا أكتب معناها باللغة الدارجة بالكيف. نعم. أكتب بالكيف. معناها يمكن أن أبقى سنة لا يهزني شيء ولا يهزني أي حدث ولا تهزني أي معناها أحاسيس، لا أبقى ربما حتى سنة. لذلك تو أنا عندي الكتاب هذا اللي صدر 2012 معناها الديوان، وعندي ديوان آخر معناها بصدد معناها التجميع إن شاء الله يصدر عن قريب. اخترت له معناها عنوان قصيدة من القصائد التي يحتويها قصيدة معناها هكذا تحدث آدم. نعم. هذا هو معناها. بالنسبة للمهرجانات، المهرجانات كنت أحضر المهرجانات معناها التي يطلق عليها الشبابية، في الواقع معناها هو معناها مصطلح خاطئ. نعم. آخر مهرجان حضرت فيه كان في معناها 97. الحقيقة في مهرجان مرآة الوسط، الحقيقة أحسست أن المهرجانات لا تضيف إلي، وأغلبها معناها يكون معناها متصنع. لا هي وفيه تزلف معناها السلطة معناها رسمي أكثر من اللازم. نعم صحيح. وأغلب المهرجانات إذا لم أقل كل اللي حضرتها في عزوف كبير من الشعب ومن الناس عن الحضور وعن الاستماع الشعب. بالرغم أنا معناها عشت مع شعراء كبار في ذلك الوقت. منهم من ترسخت تجربته اليوم، مثلا رحيم جماعي، مثلا رابح المجبري وغيره. هذه من الأسباب التي تركتني معناها أبتعد عن معناها الظهور الإعلامي. نعم. هذا يعني ذكرت منذ قليل يعني مسألة الكتابة بالكيف، يعني ربما نحن في تونس نقول بالكيف بنكيف، يعني حتى في الشرق يعرفوها، يعني نكيف وأكتب. هنا مهم جدا، يعني المسألة مهمة جدا. يعني وذكرت المهرجانات التي الحقيقة وكأنها حزينة بائسة، ونلاحظها أن ربما حتى الآن يعني الكثير ورأينا مهرجانات يعني شعرية وفكرية وثقافية لا يتجاوز يعني عدد روادها ربما 20 و30 يعني ضيف، فهذا يعتبر يعني مهزلة. هذا ما يجرني للسؤال، يعني أنت ذكرت لا كان تسمح كان تسمح أستاذ فتحي جست بس الفيسبوك. نعم. منذ أن جئت الفيسبوك أولا معناها النص فرض نفسه، النص حسب اعتقادي معناها بكل تواضع. نعم. النص فرض نفسه.
أصبحت معروفا حتى في المغرب اللي قريت فيه أصبحت معروف لدى شعراء. أنا أحكي لدى شعراء ولدى بعض النقاد ولا المهتمين بالثقافة، لا أحكي عن في تونس الشعراء معناها المعروفين في تونس أصبح معناها عرفوني عن طريق الفيسبوك في السنتين معناها الماضيتين. نعم. في الشرق كذلك، في العراق منذ أن دخلت الفيسبوك أجريت معي بعض الحوارات معناها خارج تونس. نعم. في الصحف دعيت مثل ما دعوتني أنت دعيت إلى أكثر من معناها من برنامج إذاعي. لأول مرة معناها طلب مني أن أنشر في معناها القصائد في الصحافة العربية خارج تونس. هذا قبل أن آتي للفيسبوك لم يكن متاحا، ولم يكن معناها من الممكن معناها أن تتاح لي مثل هذه الفرص حقيقة تعرف. نعم. طبعا الكثير من التفاعل هذا المساء معنا. طبعا شكرا للأستاذة إلهام إجراد، طبعا شكرا للمدربة الأخت شاذلية نتيم طبعا التي تقول: يبقى الأمل شاعرنا الكريم، اكتب شعرا وأبدع رغم أنف الإدارة، هكذا يكون العطاء وهكذا. نعم. شكرا أيضا للأخت أمال قروي، شكرا للشاعرة التونسية العامرية سعد الله الجباهي أيضا في هذه تحية، كذلك الشاعرة المغربية ماجدة البارودي. فشكرا للجميع. ربما هذا سيجرنا أنت في كل الحالات وما قلته يثبت ذلك، ولو كنت ربما الإدارة أخذت من وقتك ولم تكن حاضرا بالصفة ربما التي تريدها، ولكن أنا أجزم أنك تستطيع أن تقيم لنا الساحة الثقافية التونسية والساحة الأدبية، متأكد من ذلك. فهذا سأسمع رأيك في هذا الأمر، يعني كيف تقيم الساحة الأدبية التونسية والثقافية عموما سابقا والآن، يعني هل من تغيرات حسب رأيك؟ والله سابقا الحقيقة سابقا هناك بعض الإشكال في بعض الأسماء دائما تتكرر. نعم. حتى في الصحافة الأدبية، ولو أن الصحافة الأدبية محدودة عنا، دائما تجد نفس الأسماء. نعم. معناها لا تعطى الفرصة، معناها لا أقول الرأي المخالف، ولكن لتجارب تجارب معناها غير معروفة بالرغم معناها من أحقيتها بالوجود معناها. نعم. أنا لا أتحدث عن الروائيين لأن في الواقع ليس لي اطلاع كبير عن الرواية في تونس. أتحدث عن شعراء في الواقع في تونس. لدينا شعراء كبار اعتزوا معناها معناها كوني معناها من أبناء معناها من المواطنين، اعتزوا معناها بالشعراء أذكر مثلا شعراء القيروان، سي منصف الوهابي، سي غزي، الأستاذة جميلة الماجري من تونس الذين بدأوا قبلي بقليل كما سي محمد الجزيري. نعم. كما مثال عنا شاعر آخر بدأت قبله في الواقع فهمتوا، ولكن هو يسمى معناها أصبح يسمى ب صياد أو معناها قناص معناها الجوائز. نعم. مكي الهمامي ما عرفت تعرف ولا؟ نعم. مكي الهمامي صديقي فهمت الشاعر، أنا أطلق عليه معناها اسم الشاعر مبدع فعلا. هناك بعض الشعراء الذين بدأوا معي أو قبلي بقليل أو بعد بقليل فهمت لما أعد معناها وقع لهم مثل ما حصل لي مثال الشاعر ضودي فلة ما عرفت تعرف ولا؟ نعم. الشاعر ضودي فلة. هناك شعراء زاد تعرفت عليهم فيما بعد، تعرفت من خلال كتاباتهم كما الشاذلي الدرواشي، كما الجريدي، كثير في الواقع معناها بكل صراحة معناها الساحة الشعرية في تونس تعجب الأسماء معناها التي لها كتابات جد محترمة الحقيقة. نعم. الحقيقة وضعنا العربي
عندما نرى يعني رصيدنا ثري سابقا حتى الآن، ولو رغم أن الظروف صعبة ورغم أن كل البلدان تقريبا تشتكي نفس المسألة، الجانب الاقتصادي هو الذي يغطي على الجانب الثقافي ويأخذ كل شيء تقريبا، حتى أن الثقافة يعني موارد الثقافة ويعني الأرصدة التي رصدت للجانب الثقافي يعني في كل البلدان تقريبا لا تساوي شيئا مقارنة بما يحدث في الاقتصاد، وهذا عادي جدا نظرا ل ولكن اعتقد حتى انه رصدت، يقال ان معناها نعم حتى ان رصدت معناها اموال كثيره، معناها المشكل في طريقه الصرف. نعم في طريقه الصرف، هو تذهب يعني الى مكان ما وبنوايا ما يعني حتى، وهذا الامر واضح وجلي في كل تقريبا، تحدثت مع كل الجنسيات والمساله هي نفسها تقريبا، فقط ربما بدرجات متفاوته. يعني على سبيل مش النكته، ولكن على سبيل معناها محل شاهد كما نقولوا. لعل معناها الوضعيه نتاع مدينه الثقافه في تونس، مدينه الثقافه معناها كيف ان معناها الاشغال بدات منذ سنين ثم توقفت، ثم معناها فهمتني، ولا انا ديما امر من ذلك المكان معناها هجمها الخراب. لعل هو معناها كانه انعكاس لواقعنا معناها الثقافه. نعم هو انعكاس، ولهذا ربما انا ساسالك يعني الأمم هي في النهاية تنهض بمفكريها بمثقفيها بأهل الفكر والثقافة فيها. أين يكمن الخلل في أمتنا العربية؟ أين يكمن؟ يعني مثقفين كثر في كل المجالات تقريبا سابقا والآن أيضا، أين يمكن الخلل؟ نعم الخلل يكمن في عدم معناها في السلطة. السلطة هي التي معناها لا تستمع للمثقف ولا تترك للمثقف معناها المجال اللي يفعل معناها مقارباته وليفعل معناها ابداع. في الواقع هذا معناها الذي يحدث اليوم. نعم الذي يحدث اليوم هو شيء بالنسبة لي أنا. التاريخ لا يعيد نفسه إلا في الشرق. عندما أقول الشرق معناها لدينا نحن خصوصا العرب. نعم. ما حدث مثلا في نهاية في العهد العباسي. نعم. في نهاية العهد العباسي كان لنا مثقفين كبار. نعم. وكان لنا معناها مبدعين في شتى المجالات، ولكن كان الوضع معناها حتى الحضاري بدا معناها في الوقت ذاك بدا معناها يكبو وبدا معناها ينحسر. اذا الاشكال مش في المبدعين في كل مراحل معناها، الا في عهد معناها في عصور الانحطاط معناها بعد العصور الوسطى، ولكن في كل العصور حتى في وقتنا هذا لنا مفكرين ولنا مبدعين ولا في جميع المجالات. ولكن السلطة لأسباب يطول شرحها وأسباب معناها لا يمكن حصرها، السلطة هي التي لا تترك معناها المجال للمثقف كي يشارك معناها في الحياة معناها لا أقول سياسية، معناها الحياة الاجتماعية بصفة عامة، ولا يساهم معناها في تغيير المجتمع. السلطة هي التي تفعل ذلك. نعم. بالنسبة للمثقف يا إما معناها يرمي نفسه معناها في حضان السلطة. نعم. كما يحدث الآن، أو معناها يستقيل. نعم. ليس هناك حل وسط. يا اما ان يستقيل معناها شنو يستقيل؟ يبقى معناها يبدع، ولكن معناها دون معناها محاوله معناها ان يحاول تغيير الواقع. نعم يعني لا توجد له حلول يعني. وهنا يعني الشاعر أسعد القسراوي يعني يقول طبعا يقول ما أروعك الشاعر أسعد
فمن يكون مثله الأعلى ملك الشعر المتنبي لا أظنه يخبو في أشعاره، ومن يبدأ برسالته الشعرية بالعمودي فهو حقا شاعر. كذلك يتفق معك تماما في مسألة المسؤولين عن الجانب الثقافي والمجال الثقافي، وهذا أكيد يعني، ونلاحظ ذلك يعني، وفقط هي ربما لعل صوتنا يصل يعني إلى مكان ما، لعل من يدري ونرقى الحقيقة، ولكن المبدعين موجودون يعني في الآن وكما وجدوا سابقا، فقط ربما مسألة إمكانيات. ماذا نسمع منك الآن مرة أخرى أستاذ أسعد؟ سألقي قصيدة بعنوان، قصيدة تفعيلة في الوقت، نعم، بعنوان منطق الطير. يلا. منطق الطير. من يملك الحقيقة؟ الناي حين رسع الفسحة أطل السجع من جراحنا العميقة، والبوم سارد التفاصيل التي ينأى بها عن الوشاة في الضحى كي يغدر العشيقة بالعشيقة. يبني اليمام عش بوح فوقنا لا يشتكي من قمحة مسقولة بدمع، لكن مز حبة بالحب يكفي ليذيبنا الهدي في الرؤى الصحيحة. غابت حساسين السباع عن عمرنا، كنا نحبها ونأسر السدى، كنا نحسها ونقتل الندى. عند الرحيل بعض أوتار الهوى تذبحنا، لا شكوى يعلو بعدها في جوقة الحديقة، لا شدوى يعلو بعدها في جوقة الحديقة، لا شدوى يعلو بعدها في جوقة الحديقة. لنا أبو الحناء لحن للمساء، سيد الرذاذ في طفولة الشتاء، كيف تعبر البحر العسية كي يرانا ننسب الفخر لصدر البيت في القصيد. كم طلقة في القلب من نيراننا الصديقة. لم يختف الخطاف من أحلامنا، كأنه الربيع باح بالشذا، كأن زيتنا على الريش اختصار للمدى، كأننا يوم الفراق ودعتنا كل ذكرياتنا العتيقة. بلا عنادل مضى الفجر الشدى، من صوتها يسري الأثير مرغما يغزو ذرى قلوبنا الرقيقة. يكبو الغناء بعد أن تفنى هنا قبرة، كانت تضمد السماء حولنا وينتفي المعنى عن القصائد الأنيقة. ما من هداهد لنمشي خلفها حين تميل عن جذور ليلنا إلى ظلال سدرة في المنتهى. ما من هداهد لنبكي تحتها حين تفض ختم فيض مشتهى يعلو على أحزاننا العريقة. الله الله، رائع أستاذ، أتمنى أن تكون أعجبتنا. رائعة والله، رائعة يعني بكل المقاييس. طبعا سنذهب لفاصل أخير موسيقي أحبتي قصير جدا، ونعود للجزء الأخير من لقاء العبير هذا المساء مع الأستاذ والشاعر والصديق لسعد جميعي، فلا تذهبوا بعيدا. يلا. يا تونس
وكبار رفعوا الأيادي، نساء رجال وأطفال شباب صغار وكبار جمعوا الأيادي. يا تونس الخضراء يا أرضي وبلادي، لأجلك أنا عايش ونفديك بحياتي. يا تونس يا تونس يا خضراء. راديو عادية، فضاء الفكر والعلاقة الإنسانية الراقية. إذا نعود للجزء الأخير من لقاء العبير مع الأستاذ لسعد شميعي. طبعا تحية أتتني عبر الخاص من الشاعر الفلسطيني من مدينة الجليل الفلسطينية، طبعا الأستاذ كمال إبراهيم، والذي يقول أنقل تحياتي للأستاذ أسعد. طبعا أبهرني من خلال القصيدة خاصة، وإمكانياته الشعرية طبعا واضحة وجلية، تستحق كل التقدير وكل الاحترام. فشكرا أستاذنا كمال إبراهيم. طبعا الجزء الأخير أستاذ لسعد وأخي لسعد، يعني كلمات في كلمة. ربما لو قلت لك ما هو الحب في كلمة ماذا تقول؟ الحب هو سبيلنا الوحيد لأن نخرج من الحضيض. نعم، هو الوحيد القادر على بعدها انتشالنا من الحضيض. نعم. الوطن في كلمة أو في جملة. الوطن هو بيتنا. الوطن هو بيتنا، نعم. الصداقة في كلمة. الصداقة لا غنى عنها. نعم. لو ربما سؤال مني أنا، يعني ربما يعني محرج بعض الشيء. يلا لو قلت لك قصيدة هجاء طلبت منك أن تكتبها، في من تكتبها؟ في نفسي. هجاء في نفسك؟ نعم، سأهجو نفسي كما فعل الحطيات. سأهجو نفسي لأني فهمت مليء معناها بالذنوب ومليء معناها كما قال الشافعي يظل قال له أنت معناها نظيف ومعناها وليست لك ذنوب. قال لو كانت الذنوب لها رائحة لفررتم مني معناها. نعم نعم. وقصيدة مدح في من تكتبها؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. الله. نعم. طبعا وصلنا لختمة اللقاء. طبعا أنا سأترك لك كلمة حرة لتقول ما تريد، ثم أيضا نسمع منك قصيدة أخرى لو ممكن. القصيدة ممكن أن تكون تاويل نسبيا ولا؟ طبعا معليش. كلمة حرة معناها أنا جد ممتن معناها لك ولراديو عادية معناها وإن شاء الله كنت على الأقل في مستوى، على الأقل معناها الحد الأدنى في مستوى الانتظارات اللي كان ينتظرها مني الذين معناها استمعوا للبرنامج. نعم. وأتمنى معناها لتونس ولكل الوطن العربي معناها الخروج من نفق. هذا ما أتمنى. نعم. ربما سؤال أتى على الطائر الحقيقة، هو من الصديقة والشاعرة أيضا سهام محمد التونسية أيضا، تقول ربما هل برأيك اختفى الشاعر الظاهرة؟ ربما اختفى. كان لنا الصغير ولد أحمد نعتبره ظاهرة. نعم. من الصعب نظرا لكثرة الشعراء ونظرا لعدة ظروف وملابسات لا يمكن معناها كما تعرف معناها الشعر أصبح معناها القراءة بصفة عامة والمطالعة معناها انحسرت معناها جدا.
تجد فنان ظاهر، أما من الصعب أن تجد شاعر ظاهر في الوقت الراهن. نعم. يلا سنسمع منك ربما القصيدة الآن في خاتمة القصيدة هذه هي التي ستكون معناها عنوان للديوان معناها القادم إن شاء الله. نعم. هي منشورة في الواقع في أحد الصحف. نعم معليش. هكذا تحدث آدم: هرمت الرغبة، ماذا سأكتشف بعد الذي رأيت؟ لم يعد بي شبق إلى اللغة، الأسماء سممت المعاني، طوبى لمن لا اسم له. الشهوة التي أنزلتني إليكم من أعلى عليين توهها السدنة، فاسألوا الطين عني، أحفر عميقا في الحمأ المسنون، وابكوا معي، ابكوا معي، ابكوا طويلا على النفخة الأولى، طوبى لمن لا جسم له. من ضلع الأيسر من قوة تطل على القلب انسابت حواء كقطرة الندى التي تسبق الفجر إلى زهرة في الأقاصي. بعد النفخة الأولى قلت هذه جنتي، بعد النفخة الثانية قلت هذه أرضي التي ستحرثني وتبذر في قمح اليقين. لكن ما حسدتم سوى الشك منذ خربشاتكم الطفولية على جدران الكهوف، عبدتم الغموض في المعنى. طوبى للواضحين، الواضحون مثل قطرة الندى التي تسبق الفجر إلى زهر في الأقاصي. الموت ذلك الحصان الذي لا يتعب يسرج دم أحفادي. الموت ذاك الحصان الذي لا يتعب يسرج دم أحفادي، الذين سيقتلهم الحب ويبعثهم أنقى من فراشات الضحى، أبقى من قمر آفل أضاع مداره في متاهات المجرة. الحب وحده لا تتاله مؤامرة الموت. طوبى للمحبين الذين أسلموا أعناقهم توعا لحفاوة اشنقا. لقد جئتها باكيا سالكا لا مالكا، أنا العابر في مملكة الزمن، كل الجهات كانت مشرعة أمامي، فلماذا اخترعتم المفاتيح بعدي وسيجتم المعنى؟ أنا أول عاشق في سماء المجاز، وأمهر باشق في قنص العبارة. طوبى للسالكين في معارج الروح، طوبى لمن أضاعوا المفاتيح ووجدوا أنفسهم. علمني يا غراب كيف أقطع عني هذا التين وأحلق في الملكوت. ستدعي القصائد أنك غراب البين، لن يذكر أحد أنك المعلم الأول والشاهد الوحيد على كل جريمة تنسب إلى مجهول. ريشك الأسود قد أضاء غياهب الروح، فمت قبل أن أموت فالتفت ورقة السكوت. طوبى لمن لم تغتله فضيحة الوصف، طوبى لمن أهمله التاريخ وحلق فوق النعود. ليس هناك نصر حاسم ولا خسران مبين، النصر نصر على الذات الباذخة. أنا لست ذاتا لذاتي، أنا النفس منفاه، حيث القسطاس مرتعش إذا لم تسنده أسرار العشق في قيامة الوجد الشفيف. طوبى لمن لم ينتظر لقاح الخريف كي تنفلق عنه النواة. طوبى للعاشقين المنسيين المغيبين دائما عن تبرك المشهد. حين نزلت كانت الأرض أشهى من الثمرة المحرمة، كانت جذوري السماوية تشدني إلى الأعلى، لكني حلمت في سحوي أن آخذ نصيبي من شمس لا أعرفها، ومن فجر أول اختصر كل ما سيأتي واستبد بالذاكرة، كأني
ألمح حواء للمرة الأولى كأنها والأرض فكرة واحدة في جسدين تغيب فتشرق الأرض منها، وحين يخيم الظلام تضيء حواء أعمق الروح من عتمة. طوبى لمن غشيه النور فلم يغمض الروح. طوبى لمن لم تنقطع جذوره السماوية. ماذا أسمي هذا؟ أبكي مرتين، الأولى لأني أحب هابيل القتيل، والثانية لأني عجزت عن كره قابيل القاتل. ماذا أسمي هذا غير الرحمة التي أورقت في صحراء الروح؟ لا ترني وجهك يا بني، دع لي الذكرى فكم تدفأت عليها في شتاء القلب. طوبى لمن ظل حيا بعد قاتله، طوبى لمن كان أعظم من الموت. يوم الجمعة نزلت إلى الأرض، ويوم الجمعة سأودع الجسد في عهدة التراب وأسعد. أنا بداية القصة، لكني سوف أترك للرواة ما تبقى من الجمر. لن تدركوا مدى خوفي عليكم من التين ومن غبار اللغة. لن تدركوا مدى حزني حين تصبح الشمس ضربة الفأس على جذوركم السماوية. أنا بذرة السماء فكونوا أعظم من الأرض. طوبى لمن عافى عسل خطيئتي وسعد إلى أعلى عليين. الله يا أستاذ، يعني هذه في الحقيقة هي ديوان كامل، وليس فقط تستحق أن تكون عنوان لديوان، هي قصيدة في شكل ديوان. شكرا لك، ممتعة جدا، رائعة جدا، ومعبرة أيضا جدا جدا. شكرا أستاذ أسعد، شكرا لك على قبول الدعوة مرة أخرى. شكرا لك ولأسرتك لأننا أخذنا منهم ساعة زمن، فألف شكر لك. ويعني أترك لك كلمة أخيرة، تفضل. بكل سرور. أنا أعيد وأكرر أني ممتن لك. لا أقول فرحت جدا بالبرنامج وببعض ردود الفعل التي وفيتني بها، وأتمنى أن أكون دائما في مستوى الانتظارات. هذا ما أقدر أن أقوله. شكرا لك أخي أسعد. الشاعر التونسي أسعد جميعي كان معنا في لقاء العبير. شكرا للشاعر أسعد قصراوي. خويا رضوان شطي أيضا الأستاذ أسعد يقول لك يعني رائعة كلماتك ساحرة حقيقة، لا فضل فوق. شكرا لك أستاذ أسعد. شكرا لكل من تابعنا هذا المساء في كل مكان، تقريبا في كل أنحاء العالم يتابعون راديو عبير ولقاء العبير وكل برامج راديو عبير. على هذا أحبتي أقول لكم تصبحون على كل ما هو جميل. نلتقي غدا إن شاء الله في حديث الأربعاء المعتاد مع الأستاذة أمال السعدي. محبتي مودتي بحجم السماء لك أستاذي ولكم مستمعي راديو عبير. تصبحون على خير.
حبيبي